البارح هضرت على العائله، وحتى اليوم غنهضر على العائله، حيتاش ما كاينينش العائله. وهذاك اللي بقى فيهم الحال، قال لك واحد المثل: مول الفز كيقفز. فهمتم؟ مكويين ومشويين مناش ما نعرف. ما فايتنكم بتا شي حاجه، فايتنكم بالصبر والنور من عند الله سبحانه وتعالى. اقسم بالله كنصبروا وربي الحمد لله كياتينا. عليه غادي نقول لك ديها في راسك وديها في صحتك، فهمتي؟ راه المؤمن مصاب، وبلا ربي راه كيعطينا فاش نتسلهاو وما كنحمدوش الله. علاه نقول لك انها بعض الظن اثم، واللي غنقول لك راه ما كنخافش منكم وما مخلوعاش منكم، حيتاش نهار اللي وقفت على دراعي والنهار اللي قررت نشبر غير في يدي هكا، ما لقيت حتى شي واحد شبرت في يدي. واخا تقصحو، واخا يدي تقصحو، بقيت صارمة وواقفه. واخا يدي تقصحو، واخا يدي تهرسو، واخا يدي تقبشو، ما لقيتكمش. ما داويتوليش يدي ملي تقبشات، ما داويتوليش يدي ملي تجرحات. عليها غادي نقول لك ما كتهمينيش، مشيتي ولا بقيتي، ما عاد تزيديني ما عاد تنقصيني. على هادي غنقول لك اخوي راسك مني، ما مسوقاش ليك، وما عمرك غترجعي في البلاصة اللي كنت عاطياك، فهمتي؟ لانه تصدقتي غداره، وهذيك اللي دايرة فيها شريفه عفيفة، ريحتك عطات، ريحتك عطات. خبر الناس عند الناس، وحنا بوقتنا ما كنتلاموش. كيت اللي فاتونا في ال domaine.